السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله النهاردة معانا رمز تفسير شعر الرأس في المنام. شعر الرأس في المنام بيدل على المال وطول العمر، ومقدمة شعر الرأس في المنام قد تدل على زيادة مال إذا كان هناك الكثير من الشعر، وقد تدل على ذنوب الشخص، وذلك طبعا بيفسر حسب صياغة الرؤية. والشعر في المنام شرف وعزة، فإذا رأى الشخص في منامه شعره كان مجعدا وفجأة صار ناعما فهو زيادة مال للشخص أو لرئيس الشخص في العمل أو من ولا أمره. وإذا كانت الزوجة هي من رأت المنام فهو زيادة مال لزوجها. وشعر مقدمة الرأس الصغير للرجل قد يدل على الولد الصالح، وإذا رآها الرجل في منام وكان أعزبا فيدل على المرأة الجميلة التي سيتزوجها. أما سواد الشعر في المنام للمرأة قد يدل على محبة زوجها لها، وقد يدل على استقامة حال زوجها، يعني ليها كذا تفسير. أما إذا رأت المرأة إن شعرها مكشوف وليس عليه حجاب فذلك بيدل على غياب زوجها عنها، أو قد يدل على انفصالها، أو في فترة بيكون فيها خلافات وابتعاد زوجها عنها. أما إذا كانت عزباء فبيدل ذلك إن هي بلا زوج، والله أعلى وأعلم. وإذا كان شعر المرأة مكشوف في المنام ورآها الكثير من الناس فذلك بيدل على افتضاح أمر لها. ورؤية حلق الشعر للرجال في الحج بيدل على قضاء الدين والفرج، وكذلك إذا رأى تقصير شعره في الحج للرجل طبعا في المنام، والله أعلى وأعلم. وكذلك حلق الشعر في المنام للفقير دين وللغني نقصان مال إذا كان الحلق في غير معاده. أما إذا كان الحلق للذي متعود عليه في الحقيقة، يعني اللي دايما في الحقيقة بيحلق شعره وبيشوف في منامه إنه هو بيحلق شعره، فده طبعا بيكون خير مش شر، وبتدل على استقامة أحواله في الحقيقة، والله أعلى وأعلم. ومن الرؤى الغير محمودة إذا رأت المرأة إن شعرها محلوق فذلك بيدل على قد يخلعها زوجها أو قد تموت. طبعا دي بنفسرها على حسب صياغة المنام، مش أي رؤية بيكون فيها شعر المرأة محلوق يدل على ذلك، ولكن بتفسر كذلك على حسب صياغة الرؤية زي ما احنا متعودين في التفسيرات اللي قبل كده اللي كنا بنقولها. وإذا رأت المرأة المتزوجة في منامها إن زوجها يقص لها شعرها فإنه يحبسها في البيت. وضفيرة الشعر في المنام، يعني إذا رأت المرأة إنها بتضفر شعرها، أو إذا رأى الرجل إنه له شعر طويل وبيضفره فذلك حفظ مال للفترة القادمة أو لحياته المستقبلية، والله أعلى وأعلم. والأمل في المنام إذا قصر في الشعر ذلك بيدل على الاكتئاب لصاحب الرؤية وكثرة التفكير، وقد يدل أيضا على البلاء لذلك الشخص، والله أعلى وأعلم. وبكده نكون خلصنا تفسير رمز الشعر في المنام، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.